السلام عليكم خياتي. اليوم درت لكم جولة خفيفة في بلاصة فيها كان يجيني في الزيتون. شوفوا ذاك المنظر ما شاء الله، منظر شباب عجبني، حبيت نبارطاجيه معاكم خياتي. زيتون ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوفوا ذاك الزيتون نعمة، والله نعمة، ربي يدومها ان شاء الله. عجبني بزاف صورته لكم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو خياتي خاوتي. انا نحب هادو المناظر، نحب هادو البلايص، ربي يبارك له فيه ان شاء الله. شوفوا البنات الحبة ما شاء الله ما شاء الله. لقيتو يجني فيه يلم في الزيتون، قلت نصور لكم المنظر تشوفوه معايا، عجبني بزاف. انا نحب، ما نكذبش عليكم، نحب حاجة تاع الطبيعة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو خياتي.